السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد من محل مريم هلال او موديل جديد. déjà حطيت لكم موديل في انستغرام، ما كتبش نحطه في اليوتيوب حيت كان تليفون عامر، يلاه قاديت الفيديو. المهم البنات، بالنسبة للموديل كيف ما كتشوفوا راه مخدوم بالثوب ديال البرادا. شوفوا معايا الكلوش، اللهم بارك. والموديل كيجيو فيه، انا غنوريكم les détails ديال الموديل. كيجيو فيه les fronces في الكميمات، الكم كيجي هكا كلوش، الكسيوه حتى هي كتجي كلوش كيف ما كتشوفوا معايا. انا غنوريكم الموديل باش تشوفوه مباشرة. كيف ما كتشوفوا معايا الخدمة و la finition، اللهم بارك. والفريفرات اللي جاو في الصدر جاو عاطين واحد le charme زوين. الكسوة جات بحال شي غوب، ما جاتش عباية، جات غزاله تبارك الله ما شاء الله. المهم بالنسبة لهذا الموديل البنات راه فيه جوج ديال les tailles، فيه la taille واحد و la taille جوج كيف ما ديما. la taille واحد كتلبس ال M وال L، la taille جوج كتلبس ال XL وال double XL. بالنسبة لهذا اللون الازرق ملكي كيف ما كتشوفوا معايا، اللي تا هو جا اللهم بارك جا زوين. وندوزو نشوفوا لون اخر. بالنسبة للون الخرشوفي البنات اللي جا تا هو اللهم بارك غزال. المهم هذا الموديل فيه 5 لوينات. شوفوا معايا les détails ديال الكسيوه كيفاش دايرين. بالنسبة للثمن ديال هذا الموديل البنات 240 درهم، 240 درهم. بالنسبة اللي بغاتها البنات مع الحجاب فراه الحجاب داير 40 درهم. كيف ما شفتوا انا التنسيق اللي لبست لكم نقاب ماليزي راه داير 80 درهم. بالنسبة للون الكراميل اللهم بارك، الفيديو راه تبارك الله حطيته في انستغرام كلشي عجبهم، جا غزال ما شاء الله. شوفوا معايا les détails كيفاش دايرين. والكلوش البنات، شوفوا الكلوش. المهم البنات كيف ما قلت لكم الموديل فيه جوج ديال les tailles، taille واحد و taille جوج. كنتي قصيرة وضعيفه غتاخدي la taille واحد، كنتي طويلة وعامره تاخدي la taille جوج. بالنسبة لهاد اللون البنات الموف ناسقنا مع حجاب في ال mauve simple اللي الثمن ديالو 40 درهم. المهم البنات اللي بغات دير commande تواصل معنا في الواتساب، الرقم ديال الواتساب ديما كنحطو لكم في les vidéos، ومرحبا بكم.